متابعيني الأعزاء على قناة كل يوم موقع جديد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم جميعا، يا رب كلكم تكونوا بخير وبصحة وبسلامة. النهاردة إن شاء الله هاتكلم عن تحديث جديد من تحديثات موقع Eleven Labs، أفضل موقع من وجهة نظري حتى الآن لتوليد الصوت بالذكاء الاصطناعي. اتكلمنا عنه فيديوهات كتير، اللي بيسمع عنه لأول مرة أو حابب إن هو يعرف عنه أكتر يقدر يروح لقائمة Eleven Labs الموجودة على القناة، وأيضًا عندك قايمة بقى كبيرة عن مواقع توليد الصوت بالذكاء الاصطناعي أيضًا ممكن إن أنت ترجع لها. النهارده هنتكلم عن إيه؟ النهارده هنتكلم عن تحديث إنتاج مؤثرات صوتية أو sound effects باستخدام الذكاء الاصطناعي من خلال النص. هل هذه الميزة موجودة بشكل مجاني؟ هذه الميزة موجودة في الخطة المجانية، تقدر إنك أنت تجربها وتستخدمها دلوقتي. طيب يالّا بينا نشوف إزاي ممكن إن إحنا نستخدمها. أول ما هاعمل sign in داخل الموقع هالاقي عندي sound effects، هابتدي أدوس على sound effects علشان أنشئ المؤثر الصوتي اللي أنا عايزاه، وهنا هيبقى الhistory، هتلاقي كل حاجة أنشأتها موجودة عندك في الhistory. هنا هيديك شوية example، يعني أمثلة تبتدي بيها، أو أنت ممكن إن أنت تdescribe الsound effect عندك لحد 450 character تقدر إن أنت توصف بيه المؤثر الصوتي اللي أنت عايزه. بعض الناس هتقول لي أنا مش هاعرف أكتب الوصف الخاص بالsound effect، إيه اللي ممكن يساعدني؟ في الحالة دي الحاجة اللي ممكن تساعدك هو ChatGPT النسخة المجانية. باروح على ChatGPT وأبتدي هنا أقول له مثلًا لو أنا عايزة sound effect لدوشة عربيات في الشارع أو traffic في الشارع، فهنا هاقول له give me a prompt to generate a sound effect to describe the car crowds مثلًا الزحمة in the street مثلًا. هاقول له ادّيني أمر يعبّر عن sound effect لزحمة العربيات في الشارع. ببساطة إن أنت تترجم من اللغة العربية للغة الإنجليزية وتاخد الكلام دوّة وتحطه على ChatGPT زي ما أنت عايز. هنا عشان إحنا هنكتب الأمر باللغة الإنجليزية على Eleven Labs، فدخلت على ChatGPT على طول، يعني قُلت له ادّيني الأمر اللي بيعبّر عن الحاجة اللي أنا عايزاها. هنا مثلًا لو أنا خدته أعتقد إن هو ممكن يكون أكتر من 450، ممكن هنا أقول له summarize، يعني لخّص لي الدنيا دي شوية. هاقول له مثلًا summarize this prompt، حاسة إنه أكتر من 450 characters مثلًا، فهنا هيبتدي إن هو يدّيه لي في 3 سطور أفضل، وأبتدي أروح على sound effects text، هاحط هنا الtext، وأبتدي إن أنا أروح في الsetting برضه، أبتدي أقدر إن أنا الduration أحدد. هنا بيقول لي automatically pick the paste length، هنجرّب مرّة كده إن إحنا نسيبه هو اللي يحدد الpaste length، وممكن إن أنا ما أفعّلش الجزء ده وأبتدي إن أنا أزوّد مثلًا من هنا زي ما أنا عايزة. أنا هافعّله، وهنا بقى الprompt influence هنا قد إيه النتيجة يا إما more creative يا إما follow الprompt. أنا هاخلّيها زي ما هي 30% كده وأشوف النتيجة هتكون عاملة إزاي، وأبتدي إن أنا أقول له generate sound effect ونشوف النتيجة هتكون عاملة إزاي. هيدّيني 4 sound effects، هيدّيني 4 مؤثرات صوتية، وده حاجة كويسة جدًا، بتتيح لك إنك أنت تختار بقى ما بينهم، عايزهم كلّهم زي ما أنت عايز، ولكن دي حاجة أيضًا من المميزات الجميلة جدًا الموجودة في Eleven Labs. هنا هو عطاني generation 1 و2 و3 و4، والناس اللي بتقول لي نحمّل إزاي الsound effect في علامة للdownload، فأنت بتسمع يعني كل sound effect منهم وتبتدي تحدد أنهي واحد عاجبك. أنا هاسمّعك مثلًا أول صوت، هو مش هيبان دلوقتي وأنا باسجّله، ولكن هاسمّع لك الأصوات كده بالترتيب كل صوت عامل إزاي. ده الصوت الأول. 12 ثانية زي ما إحنا شايفين، يعني حلو أوي. عندي ده الصوت التاني. 10 ثواني، وهنا ده التالت.
ده الرابع، يعني كإنه دوشة وفي مطر كمان، فهنا أنت بتقدر إن أنت تختار بقى ما بين ال4 اختيارات دول الvariation ال4 variations اللي هو عطاها لي، وتبتدي تعمل له download، عايز تعمل download ل4 زي ما أنت عايز. تعالَ نجرّب بقى حاجة تانية، ممكن نروح هنا مثلًا في ChatGPT نجرّب هاخد نفس الكلام ده، هاخلّيه يعبّر عن حاجة تانية. هنا مثلًا هاخلّيه generate sound effect to describe the storm in the desert، عاصفة في الصحراء. هاقول له هنا بقى in 3 lines كفاية أوي، ما تزوّدش عن 400 characters in 3 lines زي ما إحنا عايزين. هاخد الكلام ده copy، وهابتدي أروح هنا، طبعًا بُص في الhistory هيبان الحاجات اللي أنت أنشأتها في الhistory. أنا هابتدي أرجع تاني لgenerate عشان أحط الsetting، هابتدي أسيبه برضه براحته، هو يحدد لي الlength، وهنا هاخلّيه 50% وgenerate sound effect ونشوف النتيجة هتكون عاملة إزاي. تم إنتاج ال4 أصوات، هنشوفهم برضه بالترتيب مع بعض. زي ما إحنا شُفنا الإنتاج حلو جدًا، الخاص بالsound effect ممتاز، كل ما هتكتب الdescription صح، كل ما هيدّيك نتيجة كويسة. وChatGPT طالما أقدر إن أنا أستخدمه بشكل مجاني، ليه ما استخدموش إنه يفيدني إن أنا أحصل على professional prompt أو أمر احترافي أقدر إن أنا أحطه علشان أحصل على النتيجة اللي أنا عايزاها. فده وجهة نظري يعني إن أنا ممكن أستخدم الChatGPT. تعالوا تعالوا كده نجرّب حاجة من الحاجات التانية دي، تعالوا كده نجرّب dramatic build up. هاجرّبه حاجة واحدة بس من الحاجات اللي هو أنشأها. زي ما إحنا شايفين ده الإنتاج بتاعه بمثال هو عطاه لي، حبيت بس إن أنا أجرّبه معاكم. زي ما إحنا شايفين sound effects دلوقتي تقدر تنتجه بشكل مجاني أو في الخطة المجانية limited قد إيه، أعتقد أيضًا هو له علاقة بالquota اللي هو بيدّيها بالنسبة للcharacter يعني. هنا ممكن يعتبر كل حرف أنت بتستخدمه بيستهلك من الcharacters بتاعتك اللي ليك في الfree plan، فخُد بالك برضه يعني صحيح إحنا ممكن نكتب، عشان كده باقول لك اعمل summarization أو قلِّل بدل ما يبقى الوصف في 4 سطور خلّيه في سطرين أو في 3 باستخدام ChatGPT، ممكن إن هو يعمل لك summarization أو يلخّص لك الوصف الخاص بالمؤثر الصوتي أو الsound effect اللي أنت عايزه. ده بالنسبة لي تحديث النهارده مع موقع Eleven Labs Sound Effects، أتمنى تكونوا استفدتوا منه. إن شاء الله أشوفكم في فيديو قادم بإذن الله تعالى على قناة كل يوم موقع جديد. زي ما باقول لكم في نهاية كل فيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعّل الجرس عشان يوصلك كل جديد لو كنت بتشوفنا لأول مرة. ومتابعيني الأعزاء ما تنسوش اللايك والشير والكومنت. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.